السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هشام الجهيني يحييكم من جديد. 4 5 مواضيع كده في الخفيف السريع هنتكلم فيهم مع بعض الرجالة، وهم السكة الحديد، الإعلام المصري، مسلسلات رمضان، قناة السويس، سد النهضة. تمام. أولا السكة الحديد، خالص التعازي لأهالي القتلى أو الشهداء، وربنا يا رب يقوم كل المصابين بخير في حادث السكة الحديد. بالمناسبة يا أخوانا، وبرجعوا للفيديو اللي انا مصوره ونزلته على القناه. تمام، الفيديو ده انا اللي مصوره. تمام، المكان اللي حصلت فيه الحادثه يفصلني بينه وما بينه دقيقتين بالمستكل، الصوامعه، وهي بلد جنبينا جدا، يعني اقول لك دقيقتين او دقيقتين او 3 دقائق بالكثير. انا كنت في مكان الحادثه. اي فتش وكلام على ان 36 واحد مات والكلام ده فتش والكلام ده كده، الكلام ده مش مظبوط تماما تماما. عدد القتلى في الحادثه دي اكبر من كده، لكن ما علينا، مش ده موضوعنا. تمام. لكن لامتى الاهمال في مرفق زي مرفق السكه الحديد ده؟ لمتى؟ في 2014 في عز ما كانت البلد مولعه وثوره ومش ثوره والكلام ده كله، انا كنت في الجيش، وكان مرفق السكه الحديد ده مقفول، وكانت الدنيا ماشيه برضه. كنا بنسافر من سوهاج للقاهره. تمام. و كله ده كان بالعربيات او الاتوبيسات، وكانت الدنيا ماشيه. فليه ما يتقفلش مرفق السكه الحديد لحد ما تخلص التجديدات اللي فيه؟ او ليه ما يتقفلش مرفق السكه الحديد لمده 3 أو 4 سنين؟ تمام، ويتجدد ويتعامل كهربائي زي القطر اللي مدفوعه فيه مليارات ومش هتستفيد غير منه فئه قليله، اللي معمول بمليارات، واللي تم الاعلان عنه متوليه الشركه الالمانيه باستثمارات دخلت في 20 مليار دولار. ايه المانع من ده كله؟ لكن لحد امتى اي حادثه بتحصل في مرفق السكه الحديد او بوجه العموم في جمهوريه مصر العربيه بيشوبها شيء من الاهمال؟ انت ومغمض كده تعرف ان في اهمال، ده اوتوماتيك يعني كده. ده مبدئيا. نتمنى يا رب ان حاجه زي كده ما تتكررش، ونتمنى ان الدوله تاخد، وخصوصا وزاره النقل اللي فيها كلام، وزاره الكوارث، وزاره البلاوي. تمام. اهتموا شويه، ارواح الناس مش لعبه، حرام عليكم، اتقوا الله في الناس، حرام عليكم. شوفوا كام بيت اتنكد وكام بيت اتطين على راسه بسبب اللي حصل ده. تمام، حاجه والله العظيم، والله العظيم يا اخوانا، انا كنت واقف وشفت حاجه مؤسفه. ومش عايز اقول لكم العدد، يعني عدد حوار 36 ولا 32 واحد ماتوا، الكلام ده فتش، الكلام ده ملوش اي 30 لازمه. عدد جثث وعدد الناس اللي ماتت اكتر من كده بكتير جوه. تمام، لكن ما علينا، مش هنخوض جو في الحته دي. ثانيا، قناه السويس، بفضل الله تعالى الحمد لله تم حل مشكله قناه السويس والسفينه الجانحه. تمام. في مرفق بالاهميه دي، احنا الحادثه دي بينت ان اهميه قناه السويس. احنا تقريبا عندنا اهم مجرى ملاحي في العالم. تمام. وربنا بفضل الله تغمدنا برحمته وتم حل المشكله بعد تدخل شركه هولنديه وبسواعد مصريه لا ننكر ذلك، وكدنا الاعادي بعد 6 ايام من الخسائر. 6 ايام قناه السويس مقفوله، العالم كله بيرافقنا. لكن السؤال اللي بيطرح نفسه، ازاي يبقى عندي مجرى ملاحي بالاهميه دي وما يكونش عندي قطارات قويه زي القطارات اللي جات لنا من هولندا وايطاليا؟ تمام، متهيجلي 8 قطرتين بالقوه دول مش هيكلفنا 8 طيارتين من اللي بنجيبهم في الجيش او 8 فرقاطه من اللي احنا متعاقدين عليه. فيا سياده الرئيس، تمام، احنا عندنا اهم مجرى ملاحي، ربع تجاره العالم بتعدي من عندنا، فمش هيضرنا يعني لو ايرادات يوم او يومين اشترينا بيهم قطرتين بالاهميه دي ونقطع السكه على اي حد شامت زي الاخوان او غيرهم. واحد زي صابر مشهور بمجرد ما عرف ان مرفق قناه السويس او قناه السويس، وبالمناسبه قناه السويس اللي كانت مكفوله المجرى الملاحي القديم، القناه القديمه، مش التفريعات الجديده خالص. تمام، اول ما عرف فاشخ بوزه ده، ولا كانه ابن الصرمه، مصر ما كانش مصر ولا كل ولا شرب ولا اتعلم في البلد دي. فاشخ بوزه ابن صرمه في الفيديو وفرحان ومبسوط ان قناه السويس اتقفلت. تمام، وخسائر عكره تتعرم على البلد. وتشوف منظره بعد ما قناه السويس اتفتحت والمشكله اتحلت، اتعزيك بالعزيه. ايه يا عم الناس دي؟ ما اعترضوا ليك واخد بالك راي سياسي او توجه سياسي، ماشي، لكن ما تفرحش في كوارث في بلدك. خلي عند ميتين ابوك دم بوشك اللي عامل زي اللقميه دي، مش كده يعني. اللهم لا حول ولا قوه الا بالله، وربنا يهدي وربنا ياخدك من بوزنا ان شاء الله باذن الله يعني. ده مبدئيا. في المؤتمر اللي عملته جمهوريه مصر العربيه، واللي كان بحضور السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، السيد الرئيس ادلى شويه تصريحات غايه في الروعه والاهميه، لكن ما تاخدناش الفرحه جوه بيهم يعني، كلام زين. لكن
الكلام كان واضح، خط احمر جديد زي اللي رسمناه في ليبيا اترسم لاثيوبيا في مساله سد النهضه. تمام. الرئيس قال ان اللي عايز ما حدش يقدر ياخد نقطه ميه من عندنا، واللي عايز يجرب يجرب. كلام موزون، كلام شيخ عرب، كلام تمام. تمام. احنا مستنيين نشوف نهايه المشكله دي ايه. ان شاء الله باذن الله عندنا ثقه تامه في قدره جيشنا وفي قدره قيادتنا السياسيه على حل المشكله. هي مش مشكله، هي كارثه. تمام. مساله حياه او موت. فاذا كنت راح اموت من العطش او اموت من الحرب، اموت انا وعقاتل. ما باليد حيله، وهو قدر ميتين ابونا احنا من طول الزمان. لو عديت على 7000 سنه اللي احنا عشناهم دول، تاريخنا يعني، هتعرف ان هو قدرنا كده، احنا على طول كده نطلع من مصيبه ندخل في اختها، نطلع من مصيبه ندخل في اختها. فدي تمامنا يعني، فما فيش جديد. كلام موزون، كلام جيد، كنا نتمنى نسمعه من زمان، وكنا نتمنى نسمع كلام اقوى منه، لكن لا ضير، مش مشكله. المهم ان التصريحات طلعت، المهم ان الخط اترسم. الاهم بعد كده، عشان تاخد كل حاجه خد كل حاجه. والواضح ان اثيوبيا مصره على تعنتها، ومش عايزين حد يلعبنا من المفاوضات. المفاوضات دي هم بيكسبوا بها وقت. وعشان تضرب السد، اضرب السد يا ريس، اضرب السد يا ريس، اضرب السد لله وللوطن يا ريس. اضرب السد، وما تضربش السد بس، ادب اثيوبيا في ضرب السد ده. مش تضرب لي السد وتسكت، ادبهم، اضربوهم ضربه ما يفوقوش منها ولو بعد 200 سنه. ملهاش حل تاني، ملهاش حل تاني. فرحنا كلنا بالتصريحات، ونثق في قدره الجيش المصري باذن الله، باذن الله انه قادر على ضرب السد وقادر على تأديب اثيوبيا ان شاء الله باذن الله. واللي جاي افضل، لان المساله دي ما فيهاش لعب، دي ميه، حياه، حياه او موت، حياه او موت. لا اما هموت في قتال او اموت من عطش، وبقى اموت انا وعقاتل. ما باليد حيله. كلام زين. تمام. اعلامنا المصري الجليل المبجل، لحد امتى هتفضلوا بالفشل والقذاره اللي انتوا فيها دي؟ قناه السويس تتقفل، تاني يوم تطلع وترصوا عناوين في الجرايد كلها ان تم استئناف الملاحه في قناه السويس. على اي اساس بتقولوا الكلام ده؟ بعديها ب6 ايام تتفتح القناه. لامتى هتفضلوا تتعاملوا معانا بعقليه الستينات؟ اتقوا الله، فضحتونا وسط الدول، فضحتونا. يعني لا جريده زي الناس، ولا موقع زي الناس، ولا قناه زي الناس. اتقوا الله. في حاجه، في اختراع طالع كده اسمه سوشيال ميديا. في حاجه اسمها فيس، في حاجه اسمها تويتر، في حاجه اسمها يوتيوب. السوشيال ميديا بوجه العموم ما بتعديش النمله. هتكذب الكذبه هتتفضح بعدها بدقيقتين. لميت هتفضلوا بالشكل ده؟ يا ريس نظف الاعلام، الاعلام واجهه الدوله يا ريس، نظف الاعلام يا ريس. الى امتى؟ لميت. اقسم بالله العلي العظيم جمهوريه مصر العربيه ما فيها اعلام. والله العظيم اللي بيحصل ده مهزله، مهزله. كون ان واحد زي احمد موسى، ولا واحد زي نشأة الديهي، ولا واحد زي سيد علي، ولا البشريه دي كلها، كل الناس دي هتطلع على الشاشات وهتتكلم، دي في حد ذاتها مهزله. نظف الاعلام، الاعلام واجهه الدوله يا ريس. ما يصحش اللي بيحصل ده يا اخوانا، ما يصحش بجد والله العظيم. ونبهوهم وقولوا لهم الستينات والسبعينات دي فتره ولت وراحت لحالها. احنا دلوقتي في عصر السوشيال ميديا، ما بيعديش غلطه، ما بيفوتش حاجه. هتكذب بعدها بدقيقه هيتكشف كذبك. اتقوا الله فينا، فضحتونا وسط الدول. اللهم لا حول ولا قوه الا بالله. اخيرا مسلسلات رمضان. بعيدا عن ان شهر رمضان شهر عباده، والمفترض انه شهر للعباده. تمام. فاذا كنا هنضطر نتفرج على حاجه، فعملوا لنا حاجه دينيه، عملوا لنا مسلسل ديني، عملوا لنا مسلسل تاريخي كويس كده. لكن المهازل اللي بنتفرج عليها كل سنه، لا اما افلام البلطجه والرقاصه وكاس الخمره والمهرجان، لا اما مسلسلات الهلس. تمام. وعدم مراعاه لان دي شهر كريم، مشاهد خليعه ومشاهد عراه وخمور ورقص. اجرفنا اقسم بالله العلي العظيم، اجرفنا. وصلنا هنا من الاعلام، ووصلنا هنا من مسلسلاتنا ومن افلامنا اللي ما في حاجه حتى بتناقش رساله. حتى المسلسل اللي قلنا ممكن تطلع منه حاجه تاريخيه كويسه، عمرو بيه يوسف عملنا مسلسل اسمه الملك، هيحكي قصه كفاح شعطيبه للاديب العالمي نجيب محفوظ. تمام. واضح ان المخرج مبرشم او محشش او مبترل او زي ما عايز تقول قول. تمام. ده ولا يعرف حاجه عن لبس الفراعنه،
ولا الفراعنه لا يعرف حاجه عن لبس المصريين القدماء، ولا جرى تاريخ ولا اي حاجه. ده يكفي بس انك انت تعرف ان المسلسل بالعاميه المصريه مش عربيه فصحى. يكفي بس انك انت تعرف ان الفراعنه طالعين بدجونهم. الفراعنه كان ليهم دجون، الفراعنه اللي كان من ضمن عقيدتهم الخاربه طبعا، تمام، ان الشعر ده نجاسه، وكانوا حتى الحواجب بيحلقوها، حتى اللحيه الذهبيه بتاعت الفرعون كانت تبقى لحيه ملصقه. طلعنا عمرو يوسف ده كان في مسلسل في 2008 اسمه مسلسل يوسف الصديق. اقسم بالله يا اخوانا بغض النظر عن المهازل في المسلسل دول، ممثلين انبياء وممثلين ملك الوحي والكلام ده كله، لكن خلينا بس في اللبس، في شكل العصر الفرعوني او العهد المصري القديم، راسمينه كما قال الكتاب. اقسم بالله يتدرس في الكتب، بغض النظر عن الافلام العالميه الكثيره جدا اللي اتكلمت عن تاريخنا، تمام. واحنا اصحاب التاريخ، احنا اصحاب البلد، احنا احفاد الفراعنه، مش عارفين نعمل مسلسل يتكلم على تاريخنا. انتوا متخيلين المهزله اللي احنا فيها دي؟ تمام. لله الوطن، عشان بس الفيديو عدى ال 11 دقيقه تقول لا فينا. ويا ريت يا سلطاتنا امنعوا المسلسل اللي اسمه مسلسل الملك احمس ده، لانه مهزله. ما ينفعش يكون عندي بكره السبت، تمام، عرض تاريخي ومسيره تاريخيه لنقل الملوك من المتحف المصري الكبير للمتاحف الجديده، وبعدها ب10 ايام يبدا مسلسل عارض لي مهزله اقسم بالله. مسلسل عمرو يوسف، تشوف البرومو بتاع المسلسل كده تعرف ان دي مهزله، تمام. في فراعنه بتجون، في فراعنه ستات فراعنه، واخد بالك، لابسين عبايات سوداء، وانت فاكره نفسك بتمثل في دول الخليج. حاجه غريبه جدا والله العظيم. اوقفوا المهزله دي بالله عليكم، مش ناقصه فضايح، كفايه اللي حاصل عندنا. اتقوا الله فينا واتقوا الله في الناس، وحسبي الله ونعم الوكيل في كل اللي هتأمر البلد، وحسبي الله ونعم الوكيل في كل اللي كان فرحان في مسألة جموح السفينة. والله يولع في صابر مشهور، ويولع في مشهور اللي خلف صابر، وفي أي حد هيفرح في حاجة غلط هتحصل في مصر. بننتقد البلد، ننتقد النظام، بنعقب على حاجات غلط، لكن في النهاية ولائنا لبلدنا وبس، تمام. بنشوف حاجة بيعملها نظامنا ولا وزير ولا أي حاجة غلط بنقول عليها، لكن في ساعة الحرب اصلحوا مع بلدي، ناصر لبلدي ظالمة أو مظلومة. دي عقيدتنا وده مفهومنا، وده اللي أنا شخصيا مؤمن بيه، وده اللي أنا مسستم مخي عليه. شوف غلط نحكي عليه، لكن ساعة الجد اصلاح مع بلدي. أقسم بالله ما يجيني استدعى بكرة لنفذه، بكرة ما يجيني استدعى الإصلاح اللي أروح وأنفذ الاستدعاء على طول، قاتل أو مقتول، ظالم أو مظلوم، ناصر لبلدي. فده يعني مسلمات مش عايزين نتكلم فيها. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.